في بوركينا فاسو نظمت كاس افريقيا، احنا خرجنا premier tour. تصور علي انه في سنة 1998 في بوركينا فاسو ما كانوش عندهم championnat تاع les jeunes، ما عندهمش، كان عندهم ال A وال championnat تاع ال A برك، ما كاين لا cadets لا juniors لا espoirs لا حتى catégorie jeunes، وهذه حقيقة. اليوم المنتخب البوركينابي وين وصل والمنتخب الجزائري. احنا انت رضوان تحكي لي على بوركينا اللي نعرفها انا، انا قلت لك بوركينا تهبط في الطيارة الدجاج يلعب في la piste ونساء قاعدين، وحنا هذاك الوقت الناس l'Algérie تلعب jeux méditerranéens، jeux coupe d'Afrique، les coupes du monde وكذا، ما كاش، هما ما كاش. اليوم شوفوا بوركينا. parce que هما يخدموا، هما ما يديرلكش ماندي capitaine. مندي انت تشوفوا capitaine في l'équipe nationale، فهموني انا ما نفهمش، فهمني انت ولا الجماعة تفهمني كيف يكون capitaine على لاعبين اللي راهم titulaires des grands clubs؟ من المحال. déjà مندي ما عندوش بلاصتو فريق الوطني، كيف يكون capitaine؟ c'est الدنيا راهي تمشي بالمقلوب يا رضوان. بوركينا فاسو كانوا يخدموا، ما عندهمش les moyens، ال goudron ما كانش عندهم، mais حكموا بداو ب les seniors على حسب عندك 10000 تخدم قيس 10000. صح، بداو يخدموا، بداو يحضروا، بداو كدا بشوية بشوية بشوية. بشويه. سمير، باش تهضر لي على الكودرون، سمير في 2002 احنا درنا.